عطني البوك أبكتب خاطره يا صلاح حول شاعر مطير منزحين العداه، حملت ضد تركي بالمساء والصباح، مير ما كل من دور الشي لقاه. ركزوا اركزوا للغنم مخيول لكن طاح، والسبع يلتهب لا يرقدون الرعاه، ما يفيد التوجد والبكاء والصياح، شكلهم قالوا ما موت ولا حياة، وطير شلوى مع اللجة يرف الجناح، وعن سقيط الأوادم مرتفع مستواه، لو يقولون قول شين ما هو مباح، شاعر مطير عند الناس جاه ووجاه، والجبل في مكانه لو تزيد الرياح، ما تحرك حصاة واحدة من حصاه، وحولك مطير يا تركي صقور الفلاح، مثل ما قالوا العراف طوق النجاه، واسفل الناس لا يقعد يمس الشباح، قبل لا نلتفت له ثم لعن ثواه.